السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أحبتي من جديد. ما زلنا مع سلسلة تفسير الأحلام مع الحيوانات والطيور. النهاردة هنتكلم عن حيوان غريب شوية، ألا وهو القنفذ. هو حيوان كده بيلتوي على بعضه وبيكون كله شوك. دلالات القنفذ يدل على الخلافات والشح والبخل والمشاكل الأسرية، ويدل على العلاقات الغير مرفقة، إن أنت ممكن تتعرف على حد والشخص ده مش محترم مش كويس، سواء على النواحي العاطفية أو الاجتماعية والأسرية. يدل أيضا على الخداع والمكر من بعض الأشخاص، ويدل على الضيق في المال، إن أنت ممكن يصيبك ضيقة مالية. بالنسبة للعزباء، رؤية القنفذ بالنسبة للبنت العزباء لو شافته مذبوح قرب زواج، تربيته في المنام علاقة عاطفية. الأسود فسخ خطوبة، يبقى اللون الأسود إيه؟ فسخ خطوبة. الأبيض يدل على فستان الفرح، إن ده يعتبر برضو قرب زواج. بالنسبة لرؤية القنفذ للمرأة المتزوجة، بخل زوجها عليها وقسوته عليها. زوج الست دي راجل بخيل وظالم ليها. رؤية المرأة المتزوجة إنها تشوف زوجها يذبح القنفذ، ده بشارة على قرب الحمل. عضته أخبار سيئة. بالنسبة للمتزوج، رؤية القنفذ في البيت خصومة مع الزوجة. رؤيته خارج البيت يدل على قسوته وسرعة غضبه. ذبحهما الكثير. رؤيته ورؤية دم القنفذ بعد ذبحه سوف يتحصل على مال حرام. رؤية الشوك فقط، إهمال لأهل بيته، قتله زوال هموم. بالنسبة للمرأة الحامل، رؤية القنفذ للمرأة الحامل، الأسود مولود ذكر، الأبيض أنثى، تربيته في البيت نذير شؤم. ده كل ده بالنسبة لمين؟ للمرأة الحامل. أما بالنسبة للشاب، رؤية القنفذ له يدل على وجود امرأة في حياته، امرأة في حياته تتسلل إليه، تتقرب إليه، تتعرف عليه. ذبح القنفذ بالنسبة للشاب زواج، وقتله سفر قريب. رؤيته في المنزل خلافات أسرية مع الأهل. رؤية شوكه أخطار يقع فيها. رؤية دمه سوف يتحصل على مال حرام والعياذ بالله. هذا كل ما يخص القنفذ. انتظرونا في اللقاءات القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.